دونك توا اون فا فير ليتاب الثانية، اما قبل ليتاب اللي من بعد. اما قبل ما نكمل باش نزيد نخدم ان بتي ديتاي في البارتي هذيا نتاع لي سيل نتاعها، باش نعمل شوية تكستور كي نتاع باش اون ديغي عندك كيما اللكحل هنايا بور كاموفلي ان بو الديبار نتاع لي سيل، باش يبداش هكا اون ديغي كانوا محطوط، باش يظهر كانوا من بعد اللكحل اللي باش نحطو هنا ديغرادي نتاع اللكحل اللي بداوني يظهر كانوا امبر ولا مكياج هي عملته ولا اللي هو. دونك باش نعملوا شيء سوبتيل كي مش اسم سلق، فهمت؟ وانا سورتو باش نوري لاسبي تكنيك، راهو الكوتي ارتستيك ما عليكم كان انتم تخدموا، فهمت؟ دونك دونك نجي للتكست نتاعي الفيشي بي اس دي نتاعي هذايا، ونعاود نظهر الواي فريم هذا نتاع الانراب، و ميم طون نجي نعمل ان كالك جديد فارغ نقولوا نيو لاير ونسميوه هاي لاشز جرادينت باغ اكزومبل. باهي و استنى شبيه هكا ستوب دقيقة بالك بالباجيت ماجيك ساعة نحطوا البارامتراج هذي نحيو الليساج هذايا، تنجمو تحطوا 50 ولا تشوفوا الفالور انتريسونت دو فاسون كي تكليكيو ياخذ جوست الكونتور هذايا، واحنا في الكالك نتاع الانراب تاع الواير فريم، وبالشيفت ناخذوا الثاني، ومن بعد نهبطوا للكالك الجديد اللي احنا عملناه ونعبيه باللكحل توا. فوالا هاو كريت تصبوا في الزوز. من بعد شنو باش نعمل؟ ندوبل كليكي على هدايا ونمشي في الستروك. هو بار ديفو هكا يبدا احمر على الفوتوشوب سي اس 3 ولا سي 4، مردو اكحل توكا تخليوش احمر. اوكي، وهكا يكبر يعمل ان كونتور على بارابور الفورمه اللي عملناها ريتو. به انا باش نردو 3 هكا، هما هذوما باش يفهموا حاجه، استنى باش نقول اوكي. في الكام تاعي دو موا انا عملت الديكوب نتاعي هذايا ريتوها في وقت اللي نقد في الانراب. أه سنة يجي ناخدو المش نتاعنا هذايا نعملو له ايسوليت، هنا ونحيو تيربو سموث. انا كي عملت الانراب قصيته منه. اوكي، دوك الليني الخضراء هي الليميت هذايا. اوكي، دونك هذايا هو هذايا. اوكي باهي بون الانراب مش هكا ياسر اكسترا اوردينير هذايا، فيه شويه ديفو. باهي ودوا شنو باش نعملو؟ باش هذا باش نقول له تنجموا تعملوا له كوبي، تجيو تقولوا له دوبليكيت هذا، تقولوا له اوكي، والكوبي نتاعكم هذايا تقولوا له تعملوا لها بوتون دروا ونقولوا لها راسترايز هذايا، هذول هذه اي فوالا هذايا، وذي نديزاكتيفيوها ما عادش حاجه بها، خليوها كم نجم نرجعوا لها من بعد وكون نحبوا نبدلوا حاجه. هذايا تو نخدموا بهذايا، دونك عملنا لها راسترايز ونجموا نديزاكتيفيو هذايا بور لانستون. دونك هذايا هو الزايد اللي زدناه، فوالا هذايا هو. نجموا نديكوشيو السيليكسيون تاعنا توا و ورجعوا بون تاع الواير فريم تاع الانراب، ونجيو في الفلتر هنايا ونعملوا بازم بلور بوكس بلور. ولا ريتو كيفاش عمل لك الديجرادي، تنقولوا له اوكي ريتو. به تراه توا نديزاكتيفيو هذايا ونعاودو نسوفغارديو الفيشي نتاعنا، نقولو سيف از جي بيج، ونكرازي التكستور اللي باقي قاعد نخدم بها. فوالا نرجع تو دي ماكس هاكا ديجا عمل. اذا ما عمل لكمش رافيشيسمون معناها اذا ما نبدلهاش يجي في التكستور وين هي موجوده هنا وتقولوا له دي فوا خاطر ما يعملهاش ودا عملوا له ريلود. به هنايا لقيت انا بروبليم اللي هذايا تو فيها ديجرادي نتاع الكحل وكل. بار كونتر هذه قاعده بيضاء، دونك شنو نجمو نعملو؟ اون بو بار اكزومبل سنعملو ديزاكتيفيو التوربو سموث ونجيو في هنايا نسيليكسيونيو احنا لي بوليغون هذوما، ولا نجمو نعملو بالايدج نسيليكسيونيو هذه ايدج من غادي وايدج من هنايا ونقولوا له لوب، ومن بعد كنترول بوليغون ولا. ونجمو سنة دقيقة برك نرجع وين عندي التكستور نتاعي نعاودو ناخدوها.
نجمو نزيدو واحد خامس هذايا ونعطيو تكستور فيري كلها كحله، وذوما لي بوليغون اللي سيليكسيونيهم نعطيهم الفالور 5 تاع الماتيريال اي دي. دونك هكا عطات حاجه زعما ماشي في الكونتينيتي كومون دي. فهمتوا؟ ان اكزامبل نجمو تو نرجعوا كل شيء هكا، والكاميرا نقولوا احنا كنا في دو فوالا. اوكي باهي. بون اذا تنجموا كيما قلت لكم توا الكوتي ارتيستيك مش البيوت نتاع الكور، سي سورتو نركم تكنيك ومن بعد ثم ما تنجموا تنقصوا من هذايا اذا بظهر برشا ما نعرفش. فهمت كالديغرادي هذا. فهمتوا؟ دونك فوالا. باهي حاجه اخرى احنا قلنا سنه نعاودوا نقربوا. دونك هما هنا توا البلاك نتاعنا فما اون بلاك اللي خارجين منها لي سيل اللي هي هذه سنه هاكا مسمينها اي لاشز جينيريتور، نعملها ايسوليت اللي هما هذوما. باهي شنو باش نعملوا ساعه قبل كل شيء باش نوريكم كومون معناها يقول قايل كيفاش باش نحركوا لي سيل نتاعنا، كيفاش باش يتبعوا التحريكات نتاع الرياكسيون فاسيال تاع العين وكل في الوجه. دونك سكون فا فير اون فا كلوني هذا زعما باش نعملوا له مورف. نعملوا شيفت ونقولوا كوبي ونحيو الزيت الكل البونس برو زادا فوالا خلو كان ليديت بولي. ويجا نعملوا له باغ اكزومبل هذايا مارف نتاع وقت اللي يسكر عينيه. اوكي معناها نجيو في لي زيدج هذوما سوفت سيليكسيون وزاد منها ونقصوا من الانفلونس تاع السوفت سيليكسيون هكا باغ اكزومبل وترى ونحيو زاد نقولوا له ايدج ديستانس باش ما ينفلونسيش هذوما ونزيدو في السيجمنتاسيون خليها هكا يكفي ونهبطوا بارابور الزيت. نيتو ناخذوا هنايا نجموا ناخذوا هذوما توا وهذايا نقصوا اكثر شويه في الانفلونس وزاد منها فوالا سي بون. ترى هذايا من زاد فوالا اي فوالا مازال فما كلكو زوت ريغلاج دار هذايا الفاز هذايا ظهرت ان بوتنسيال بروبليم سنة كنترول زد ونقص في الانفلونس جاها تكفيه نحيها وجبلة. اوكي شنو باش نزيد نهبط ريت كيفاش ولات جابت برشا الديغرادي باش نزيد نهبط في هذوما في لي زيج هذوما. دونك باش نعمل هكا سا نجمو حتى نستعملو المود فيرتكس فوالا فوالا باهي ولا ميم شوز منها. انا عامل ان بروجرام سكريبت اللي يخليني نعمل سيمتري معناها نخدم الشطر ونقول له ميرور يقد لي من الجهه الاخرى. ما توا كم تو نحكي عليه المره الجايه كيفاش يتقد.
هكاك توليو تربحوا الوقت. باهي. فوالا. باهي. دونك قدينا المعرف نتاعنا نجمو نقولوا له تشين لي هذا ايز كلوزد. باهي. وشنو باش نقد اخر مادام انا هنايا خاطر ما نحبوش انا كم عندي البدن الكل هنايا، ما نحبوش المعرف يتيان كونسيديراسيون باللي فيرتكس هذوما الكل تاع البدن، الوغ كان ما حاجتي كان تاع العينين. دونك شنو باش نعمل؟ باش ناخذ ان ايدج وهنا نكليكي على ايدج منها وباش نكليكي على ايدج واحد اخر من هنايا، نقولوا له لوب ومن بعد كنترول فيرتكس ونقولوا له جرو فوالا. هاكا خذينا هذا كله. ولو نجموا نعملوا كعبه شرينك معناها حتى لهون يكفي، فهمت؟ معناها هذا زايد هكاك اون ايكونوميز حتى الميموار نتاع اللي باش ياخوها 3 دي ماكس وكل. تنساوش خاطر باش يبداو عندكم بلان دو مورف مش كان هذايا نتاع اللي سكر عينيه. دونك وباش نقولوا للمورف باش ما يتيان اون كونسيديراسيون كان باللي فيرتكس سيليكسيوني ريتو توا انا سيليكسيونيت لي فيرتكس هذوما وباش نسكر لي ديت بولي من غير ما نديسيليكسيونيهم. فوالا. باش نجي لهنايا هذايا باش نزيدو باغ باش نجي تحت البونس برو باش نقولوا يس وباش نقولوا زيدني مارفر وباش نبيكيك ال هنا نقولوا له هكا بوطون دروا بيك ونبيكي هذايا. ترى اجا نجربوا نتستيوه ريت ما اختفش. علاش؟ اخذ ديجا بونس برو il est conçu باش هكا يبلوكي تو لي موديفيكاتور. وهنا باش نقولوا يوز ستاك هذا في الكام تاع بونس برو، ما اذا تخدموا بسكين هذيك سي اوت شوز. هو عملها بالعاني باش هكا معناها الانيماسيون تكون رابيد، معناها يبدا كان فما كان بونس برو يخدم باش هكا البيرسوناج يرياجي بوكو بلو رابيدمون. سي اون بون شوز. باهي نرجعوا للمارفر نتاعنا. اوكي فوالا. سنة نجربوا بالتوربو سموث. بون نجموا نزيدوا نسكروا اكثر العين. هنا اون دو بوسيبيليتي، يا نرجعوا نخدموا المارف هنايا، يا تو سامبلومون هنا عندنا زاد نوتر ديفو خرج وهذاك سي نورمال معناها البارتي هذه نتاع دخلت في العين هذيك نجموا شنو باش نعملوا؟ نزيدوا ان دوزيام مارف ولا نرجعوا المارف نتاعنا نصلحوا هذايا. d'ailleurs c'est ce que je vais faire. وهنا باش نقول له اوتوماتيكلي ريلود شاك فوا وين نعمل موديفيكاسيون هنايا اللي افكتي ديريكتومون هنايا. ده نجم نقربوا شويه باش يبداو بحذا بعضهم. فوالا. نجم هذايا ريت السيليكسيون ما احنا خاطر زعما تقعد لنا السيليكسيون هذايا نجم نعطيها اسم نسميها ايز كلوز. وانا في ليديت بولي نتاع هذا ومحلوله وفي النيفو نتاع لي فيرتكس نقولوا له اوكي باش هكا كي تو كيفاش نديسيليكسيوني نجم نعملوا هكا وهكا ولا ناخذوا جوست ثلاثه يكفي. انا هذايا وهذايا وهذايا فوالا و نحركهم شويه هكا ايتو اوتوماتيكمون كي ريقلت منا تريقلوا منا. نجم زاد نهبط هذوما بالبوليغون معناها سيليكسيوني هذا والبوليغون اللي بجنبه وذا زاد كيف كيف منا ونهبطوهم من بيدهم سنة تعرف. هذا او كريت الراو ريزو كي نحطوا هذيك اوتوماتيك اما ماشي بيصير تحفونها يفو ميو معناها ما تحطوهاش ديما هذه تحطوها كان وقت تصليح فهمتوا خاطر تثقل شويه كمان.
بون نحكي خاطر باقي وليت بور ما طون ريال ولا حاجه اكيده. باهي هذا زاد نجمو ريجلوه اللي هو منا. فوالا تحسوا هكا فهمتوا البرانسيب. هاكا ريت تريجل منها. en même temps ريت البارتي هذيا سافا با مازالت خاطر مازال ما تصلحتش غادي نجمو سنة. هاكا ريتو سي بون. C'est une façon de faire. فما اللي يعمل زاد جو لا تروف زاد براتيك برشا يزيد ان دوزيام مارف اللي يصلح به معناها الدخله هذيك. ترى اجا نرجعوا احنا للبيرسوناج نتاعنا هذايا ونعطوا في نيفو نتاع المارفر ونحركوا ترى العين. اوكي دونك سي بون. فوالا باهي توا قدينا المارف نتاعنا هذا ينجم نهيديوه ونجمو نرجعوا لهدايا ونحيو هذايا اوتوماتيكلي ريلود هذايا خليوه احنا مانويل شاك فوا توا اللي كملنا من التصليح. بي توا البروبليم كي سي سولفي كيفاش باش اون فا فير تيل سورت لي سيل يتبعوا هذايا. باهي كومون اون فا فير اون فا تو سامبلومون سي على لي سيل هذوما ديجا بور كومونسي باش نردوهم ماش اوفيسيال معناها شنو باش نعمل باش نزيد هذايا باش نبدل لهم اسمهم هنا باش يوليو اسمهم اي لاشش اورناتريكس زعما كلي جايين من اورناتريكس. وتوا باش نزيد هذايا مو عنده ماش فروم ستراند في الاخر باش نزيدو اديت بولي وباش نقولوا مود بوليغون ولا اليمون ما يهمش نقولوا له كنترول سنة بون دقيقه برك ديزولي باش مو انا خدمت تو بالسيليكسيون دو فيرتكس سنة باش نهيديه نهيد باي نيم اهو هذا نسينا باش نعاودوا نراجعوا لي فيرتكس اللي سيليكسيونيهم من الاول. اهو ما احنا سوفغارديناهم دونك هكا رجعوا سي بون نسكروا هما لي فيرتكس نسكر لي ديت بولي هما لي فيرتكس باقي سيليكسيوني. تو تنجم تعملوا له واحد كالك معناها هو سيليكسيوني تجيو تقولوا نيو لاير وتسميوه باغ شان لي اسم البيرسوناج نتاعكم تيري هذايا ولا تخليوه بالنومنكلاتور تاع تسميه جديده اللي تسيباريو الاسامي باللي لتر ماجيسكول دونك مارف تارجت. اوكي ما تعملوش دي اسباس هذاك سي اكيد ما تعملوش دي اسباس خاطر تصعبوا الخدمه من بعد للديفلوبر اللي باش يديفلوبي معاكم يبدا تصعبوها له الحكايه تحطوا له لي اسباس. باهي دونك اولا عندنا كالك فيه دي مارف في الكام تاعنا عندنا مارف واحد برك اللي هو هذا نجمو تو نهيديوه نقولوا له هايد من هنا الى ديسباري. بيان نرجع توا لمشكلتنا هنا. دونك سكون ايتي اون تران دو فير اللي زدنا اديت بولي لهذايا واش عملنا جينا في لي بوليغون وعملنا كنترول باش سيليكسيونينا البوليغون الكل ونقولوا له ديتاش از كلون هنا ونسميهم هاي نجمو حتى نخليو باقي اسم البيرسوناج كوم ريفيرونس والماجيسكول اي لاشز ماش مرة هذه باش نقولوا ماش وناتريكس فوالا. وهذا نجمو تو نحيوه لديت بولي وزادا نجيو نعملو كالك ثاني وهو لورناتريكس نتاعنا سيليكسيوني ونعملو هكا ونقولوا له تشين لي هير اورناتريكس نجم نخليهم زعما كالك هذيك اون فا لي زيزولي وحدهم وزادا كيف نهيديوه فوالا. ونجمو زادا نعاودو نسيليكسيونيو هذايا اللي هو الماش نتاعنا توا واللي باش نحطو زادا معاه الهير هذا نجمو نعملو كالك ثاني اللي هو هذا او كتحط اوتوماتيكمون فيه تشان لي سنة او كماش مسوف نحبو يقعد ظاهر او بار ديفو حطو هايد وذا نجمو نسميوه تشان لي هير تو سامبلومون فهمت. باهي وزاد باش نحطو فيه لي كالك نتاعنا ما نجمو من توا نحطو الكالك هذايا لي بلاك ولا شنو نتاع دونك نعاودو نرجعو اللاير نتاعنا الهيرة هذايا واحنا مسيليكسيونينك البلاك هذيك نقولوا له بوتون دروا هنا اد
selected object هاكا تزيد. باهي وهذايا الوحده اللي تعمل في الاي لاشز البلاك نتاعها نزيدوها سكين راب ونقولوا له اد ونزيدوه الماش نتاع تشانلي. تنساوش لي كي زدنا الماش هذايا زدناه تيربو سموث يخدم سي امبورطون ا سافوار. باهي اجا نقدوا له البارامتراج نتاعو سكين راب باش نقولوا له ويت اول بوينت وتراه نشوفوا ريجلاج شنو يعطي توا هكا. نسيليكسيوني هذا ونمشي للمارف فوالا. ريت البلاك ولات السو ديفورم مع العينين كي تسكروا مش كيما قبيلك قاعدة ريجيد هنا. به توا نسيليكسيونيو لي سيل نتاعنا اللي هما ماش وهما بيدهم باش نزيدهم سكين راب. نقولوا لها اد اما مانيش نزيدها الماش هذا باش نزيدك البلاك هذيك. هاكا هاي لاش ثبتوا اللي ما تزيدوش الماش لازم تزيدوا البلاك. وهنايا بار كونتر bon on va essayer بالويت اول بوينت qu'est-ce que ça va donner. ترى نعاودوا نسيليكسيونيو الماش نتاعنا ونهبطوا في المار. باهي نخليه مسكر ونسيليكسيونيو هذايا ونحاولوا نشوفوا كومون فا اميليوري الريزولتا هذايا. باهي هنا نجمو نجربوا فيس ديفورماسيون ديجا عطاتنا ميور ريزولتا و نحاولوا في الفولوف من بعده شويه. لا لا خليوه هكا. نعملوا كنترول زد ولا خليوه كما كان. بون ترى اجا رجعوا الفيرتكس ديفورماسيون و نحاولوا ولا هذا خير برشا. وي هكا ترى هكا فوالا ايتو. ترى نعاودوا نسيليكسيونيو الماش نتاعنا والمارف ايتو دونك سي بون. وانا ريت فما كيلكو ديفو مازالوا ظاهرين. تنجموا ترجعوا تصلحوا المارف نتاعكم تحركوا كيلكو فيرتكس اللي كونسيرني اون برينسيپ سي بون. باهي هاكا ريت دونك تو سا مارش. تنجموا تزيدوا تصلحوا سكين راب تعطيو شويه وقت تخدموا فيه. انا وريتكم برينسيپ مي هكاك يدور سافا فوالا. باهي اوكي. باهي دونك شنو باش نعملوا توا باش نكملوا نتلهيو بالبلاك هذايا البلاك نتاعنا اللي خرج منها الهير هذا وباش باش نظهر الريق نتاعي نتاع البيباد وباش نلينكي البلاك هذيك في البيباد في الراس تاع البيباد اي كومبري لا اكاو اي كومبري حتى شيء معناها اون برانسيب توا حتى الهير في الكا هذايا خاطر سنة اجا نجربو جوست نعملو نيسي هاكا ريت الهير بيدو واحد. كنترول زد دونك سي بون. شنو باش نعملو توا باش نحي الفيجر مود وباش نحط بلاي جوست بور فوار معناها كومون سا سي بريزونت. باهي هاكا ريت لي سي اللي تبعو نجمو حتى نعملو انيماسيون زعما تحل عينيها وتسكر. نجيو هدايا هنايا نجيو هنايا ابوبري في 10 في الديزيام فريم و نجيو في المارف نحطو اوتوكي ونسكرو لي سيل اوتوماتيكمون عمل لي كلي في الزيرو. هو نجم نقدمها نحطها هنايا وهذايا نعملها نكلوني الكلي وقت اللي هما مسكرين ومن بعد هذايا نكلونيها هنايا جوست هكا من انيماسيون سامبل. فوالا
خيتو. باهي. دونك عندنا البيرسوناج نتاعنا هكا يتحرك وكل شيء، ونقولوا انت زعما الاورديناتور معناها البيرسوناج هذولك ثقيل شويه بالتوربو سموث. دونك اش حبيت تعمل؟ تسيليكسيوني الماش اوتوماتيكمون وسكي نورمال، خاطر ماذا بكم كي تنميو من غير توربو سموث وديزاكتيفي توربو سموث. ديكو شنو صار؟ البلاك اللي خارجين من السيل ولات معاش واحله في الوجه، ودونك تدخل بعدك هكا تقول يجي نرجع توربو سموث شنو صار، ويقعد غادي البلاك معاش يتصلح. دونك في الكا هذا واحد شنو يعمل؟ اول حاجه تسيليكسيوني البيباد وتحطوا مود فيجر مود، ولا كان تخدموا بريك نورمال بونز تحطوهم مود زيرو معناها بالترانسفورم تو زيرو. او ميم طون تجيو في الفريم اللي فيه العينين محلولين بالكدا، معناها الوجه زاده في الرياكسيون فاسيال نتاعو في لي مارف لازمهم يكونوا الكل هنايا زيرو. وشنو تعمل؟ تسيليكسيوني البلاك، صار نقربوا لها اكثر شويه هذيك، ونحيو سكين راب. ديكو هاكا رجعت البلاك في بلاصتها. وقبل ما تعملوا اي حاجه اخرى ما تعملوش اي حاجه، دوما تنحيو سكين راب تعادوا والتوربو سموث اكتيفي. اسوريفو التوربو سموث اكتيفي كيما من الاول، وتعاودوا ترجعوا سكين راب مره اخرى وتقولوا له اد، وتعاودوا تزيدوا الماش. اون برانسيب توا كان نعاودوا نسيليكسيونيو معناها البيباد ونحيو الفيجر مود هاكا ريتو رجع نورمال. انتوما ريتو الحكايه هذه نتاع التصليح تنجموا تخليوها من بعد، تنجموا تخليوه اللي يصير داخلين بعضهم تهيديوهم تقعدوا تانيميو على رواحكم، وقت اللي تكملتوا الانيماسيون نتاعكم تعملوا الكوريكسيون هذه اللي انا تو عملتها. معناها سي با امبورطون زعما تعمل وقتها، تنجم تستنى معناها. اما كونديسيون باقي ترجعوا البيرسوناج في البوزيسيون زيرو بالريق نتاعو والفاسيال زاد في الزيرو. اوكي باهي. دونك قاعدين الحكايه هذيا تاع لي سيل. توا اون فا فير باش نلهو بالديناميك نتاع الهير.